السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي، إخواني، أخواتي، اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على لي بوطون أجوتي، موديفيي، سوبريمي et rechercher في لو مود كونيكت في لو مود كونيكتي إن شاء الله. ديزولي هنايا لو مود كونيكتي اللي بغيت نقول، ماشي ديكونيكتي. إن شاء الله إلا لقينا التشجيع ديالكم ان شاء الله غادي نشوفوا بزاف د الحوايج، يعني لو مود ديكونيكتي، وغادي نتعرفوا على بزاف ديال لي نوت ان شاء الله في الادو دوت نت، كل ما كيخص يعني لو ريجيونال. وبالنسبه حتى لو اف اف، لو اف اف هو يعني هو لي اسونسيال كاع. ما بين قوسين، المهم اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على هاد لي بوطون، ولكن انا ما جيتش ودرت هاد لي بوطون يعني هكاك. يعني راه كلشي كيعرف هاد لي بوطون هادو، راه كلشي كيعرف لو كود، ولكن انا لو بوت ديالي هو هاد لو كود هذا. يعني هاد لو كود غادي نعطيه لكم بواحد الطريقه ملخصه. علاش؟ باش ان شاء الله بالنسبه لي زيكزامان لا ريجيونال ولا ليكزامان فان فورماسيون، باش انكم تمكنوا انكم تكريو واحد لو كود اللي هو ملخص. ويعني راكم كتعرفوا بلي الوقت بالنسبه للتلاميذ اللي كانوا يعني لي ستاجير اللي كانوا ديجا دوزو هاد لي زيكزامان غادي يعرفوا بلي الوقت يعني كيكون واحد الوقت محدد، واحد المده زمنيه ما خصكش تجاوزها. بالنسبه لهاد الطريقه وهاد المنهجيه اللي غنعطيكم في لوكود، هي يعني طريقه ملخصه بزاف وكتعاونكم بزاف في لي زيكزامان. على بركه الله. اول بعدا بغيت نشير لواحد النقطه بالنسبه لي ستاجير جداد اللي كيشوفوا لا فيديو ديالي ولا لو فلوغ ديالي. بالنسبه لي جداد ومازال ما انستالاوش فيزيوال ستوديو ولا ما عندهمش لا كلي، يخليوها ليا في صندوق الوصف ان شاء الله، غادي نعطيهم لا كلي. او لا حتى بالنسبه للسكيال، بالنسبه يعني هادشي بالنسبه حتى لي ستاجير جداد غادي يكونوا يعني عارفين ديجا مع الفورماتور ديالهم ولا الفورماتريس، غادي يكونوا يعني محتاجين لهاد السكيال سيرفر اللي فيه غادي نتمكنوا نكرياو لي باز دوني ديالنا ولي طابل اللي غنحتاجو. بالنسبه لهاد السكيال سيرفر اللي كان باغي لا كلي ديالو ولا كيفاش انستاليه، كيجي ان طريق ليا ميساج في صندوق الوصف. بالنسبه غادي نحتاجو لهاد البروغرام هذا ولا اللوجيسيال سميتو فيزيوال ستوديو، وبالنسبه لي انا كنخدم 2010. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو مود ان شاء الله يعني نخدمو في هذا الفيديو هذا هو لو مود كونيكتي. شنو كنقصدو بلو مود كونيكتي؟ يعني ضروري يعني ملي كنسمعو كونيكتي يعني خصنا واحد لا كونيكسيون. هاد لا كونيكسيون هادي ماشي بحال لو مود ديكونيكتي. حنا غادي نشوفوا على غادي نتعرفوا عاوتاني من بعد على لو مود ديكونيكتي، وغادي ندير واحد المقارنه بالنسبه للناس اللي كيسولوني على في لي زيكزامان باش غادي نخدموا واش بلو مود كونيكتي ولا لو مود ديكونيكتي. دونك انا غادي نقول لهم، غادي ننصحهم انهم يعني مره يخدموا بلو مود كونيكتي، مره يخدموا بلو مود ديكونيكتي. ولكن بعض الاسئله كيحطوا في اليو اف اف هما كيحدوك في السؤال يعني خدم لينا بلو مود كونيكتي مثلا ولا خدم لينا بلو مود ديكونيكتي. بالنسبه الا ما كانوش محددين ليك، مره انت خدم مره كونيكتي مره ديكونيكتي. يعني حاول تعطي شي حاجه مميزه على باقي الاخرين. يعني مره دير كونيكتي مره دير ديكونيكتي، وهكا غادي سؤال بسؤال ان شاء الله، وما غيكون غير الخير ان شاء الله. عندي هنا واحد لا تيت باز دوني، يعني واحد لا طابل يعني بسيطه. حنا بغينا لو بيت ديالنا هو انني نعرفكم على هاد لو كود، يعني اللي كود يعني ريزومي. داكشي علاش غادي نخدموا على حاجه بسيطه وانتم يعني على حساب لا باز دوني اللي تعطات لكم وعلى حساب لي طابل اللي عندكم. المهم انا غادي نوريكم لاستيس نتوما يمكن لكم تخدموها في كاع اي باز عندكم دو دوني واي طابل عندكم. غادي نبداو ان شاء الله.
الفورم ديالنا كما كتشوفوا. بالنسبه نتمنى ان هادشي يكون كيبان لكم. عندي هنايا واحد لي لابيل يديك لي نوم برينون داتين. هادو هما لي شون اللي انا عندي في لاطابل ديالي في SQL. ها كما كتشوفوا لي ديك لي يعني ليدونتيفيون د كليون، لو نوم، لو برينون ديالو، ولا دات ان يعني لا دات ديال لا نيسونس ديالو. بالنسبه لي تكست بوكس كما كتعرفوا هادشي كتاجوتيو هنايا في الباغ دوتيل. وعندي لي ديكلي هنايا واحد لو تكست بوكس، هنا لو بوطون ريشيرشي يعني باش كنريشيرشي. عندي هنايا واحد البوطون اجوتي، موديفيي، سوبريمي اي افيشي. هاد الافيشي هذا راه لو كود ديال البوطون افيشي هو لو كود ديال اللي كنحطو في اللود ديال الفورم، في اللود ديال الفورم ديالنا. دونك عندي واحد ليست كليون اللي هي دات جريد فيو، واحد الجريد فيو هنايا. وعندي واحد لي بوطون هنا دو نافيغاسيون. من بعد ان شاء الله غادي نعرفكم على عاوتاني لو كود، يعني ملخص بزاف وساهل، يعني بلو سامبليفي بالنسبه لهاد لي بوطون ديال نافيغاسيون، يعني بروميير، سويفون، بريسيدون اي ديرني. وهادو كيتطلبوا بزاف لي زيكزامان. ان شاء الله غادي نعطيكم واحد لو كود ساهل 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 بزاف بالنسبه لو مود كونيكتي بوحدو. بالنسبه لو مود عاوتاني ديكونيكتي ان شاء الله نعطيكم واحد لو كود كنستعملوا فيه البايندين سورس. نبداو على بركه الله. نكليكيو هنايا باش نمشيو للكود. كما كتشوفوا اول حاجه كناجوتيها حتى في لي زيكزامان ديالي، كنجي كنعطي هاد لا بيبليوتيك، هاد الكلي ديال لا بيبليوتيك ديالي اللي ضروريه، يعني يوزين سيستم داتا SQL كليون. هاد البيبليوتيك ديالي هي اللي كتمكنني انني فاش نكري واحد لي كلي ديال هاد لا بيبليوتيك اللي هما كنجي كنكريهم هنا، اللي هما SQL كونيكشن، SQL command، SQL data reader، data table. بالنسبه لهاد SQL connection فهي لا كونيكسيون اللي انني كنحتاج انا في لو مود كونيكتي. كما قلنا لو مود كونيكتي يعني كنحتاجو لا كونيكسيون، كنحلو لا كونيكسيون كنسدوها. يعني ما يمكنش تيكزيكوتا لينا لا كوموند بلا ما نحلو واحد لا كونيكسيون ونسدوها باش كنكونوا مكونيكتين مع لو سيرفر ديالنا. بالنسبه لهاد لي SQL كونيكشن كنعطيها الداتا سورس هو اللوكال هوست، وكنعطيها الانيسيال كاتالوج هي السميه ديال لا باز دوني ديالي اللي كرييت في SQL سيرفر. انتيغريت سيكوريتي كنعطيها ترو. SQL كوموند كنعطيها واحد لو مو. بالنسبه لهاد الاسامي هادو يمكن لكم تسميو كما بغيتو. هنا SQL كونيكشن CNX، SQL كوموند CMP، SQL داتا ريدر. هاد SQL داتا ريدر هي واحد عاوتاني كتعطيني كيفاش نقرا هذيك لا كوموند اللي دوزت، ديك لا كوموند اللي انا غادي ندوزها. داتا تيبل، هاد داتا تيبل بحال قلتو كرييت واحد طابل ديالي فيرتويال، يعني اللي كنقصد بها ديك الطابل ديالي اللي انا مكرييها في SQL سيرفر ديالي. وهنا كما وريتكم راني كرييت واحد لا طابل هي سميتها كليون اللي فيها هاد 4 لي شون. على بركه الله كنجي اول حاجه كننصحكم انا بها هي بقاو تعطيو لي ميثود كيسهلوا لكم بزاف ديال الحوايج. انك كتكري واحد لا ميثود كتبقى غير تعيط عليها باش ما كتبقاش تضيع في الوقت بالنسبه للامتحان ديالك. بحال هنايا جيت كرييت واحد لا ميثود برايفت فويد اكtualize، عطيناها فويد يعني ما كتقولوا لنا والو. يعني هاد بحال هاد لا فونكسيون مثلا شنو غنعطيها انا هاد لا ميثود هادي ولا لا فونكسيون شنو غنعطيها؟ غادي نحط فيها واحد لو كود. علاش اكtualize يعني شنو؟ نتوما دابا كيوقع لكم بزاف ديال لي زيرور، مثلا في لو بوطون اجوتي ديال كتكريي لو كود يعني عادي نورمال، وفاش كتكرييه شنو كيوقع لك؟ كتجي باش تاجوتي واحد لو كليون مثلا هنا عندنا في هذه الحاله في هذا لوكا هذا، باش كتجي كتاجوتيه كيتاجوتا لك 2 مرات. حنا ما بغيناش هذا المشكل يوقع لينا، حنا بغينا تبقى تاكtualizeنا وقت ما اجوتينا واحد تاكtualize في البلاصه وتعاود تاجوتي لنا الجوج، ما يكونش داك المشكل، ما يعطيناش ليرور. هادشي علاش غادي نحتاجو على واحد لو كود هنايا بسيط كيدير لنا واحد
يعني كي اكtualiser لنا الكود ديالنا. شنو غنحتاجو هنايا ان شاء الله؟ غادي نحتاجو لا كونيكسيون ضروري حنا في لو مود كونيكتي، يعني كونيكسيون بوين اوبن. كنفتحوا لا كونيكسيون ديالنا، كنجيو كنعطيو واحد لا كوموند cmd égal à new sql commande. اش كنعطيو في هاد لا روكيت هادي؟ بالنسبه لا كوموند ديما كندوزو لها واحد لا روكيت. شنو غادي نعطيو في هاد لا روكيت ديال اكtualiser؟ بحال غادي يعاود يدير لنا لا سيليكسيون. اكtualiser كان اكtualiser شي حاجه، كيعاود يافيشي لنا شي حاجه من جديد. نعطيو سيليكت étoile from client اللي هي لا طاب ديالي اللي عندي في لا باز دو دوني. كندير واحد لا فيرغول وكنعاود نكريي لا كونيكسيون ديالي اون فيرغول. شنو هنايا عطيت لا كوموند عطيتها سيليكت فروم كليون. غادي نجي ندير dr égal cmd point execute reader. علاش عطيت cmd point execute reader؟ يعني حيت عندي لا روكيت افيشي كنبغي نافيشي. غادي ندير داتا تيبل، كنعاود نعيط عليها راني كتبتها الفوق، يعني راني ديكلاريت بها الفوق. داتا تيبل dt égal à new data table. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير داتا تيبل ديالي داتا تيبل يعني dt بوين load dr. يعني شنو دوزت؟ هاد داتا تيبل كندوز لها ديك لا روكيت اللي انا عطيتها في هاد الداتا ريدر ديالي. ابري كندير داتا grid view بوين داتا سورس. شنو كنعطيها دي يعني داتا تيبل. بالنسبه ليا انا هاد لو كود سي لو ميور. علاش؟ حيت هاد اكtualiser غير بحال داكشي اللي كدير في اللود. هذا هو الميم كود اللي كنحتاجو في اللود. يعني كنبقاو عين نعيطوا عليها ديما في لي بوطون، حيت في اللود كنكتبوا داك لو كود ولكن ما كنساوش، ما كنعيطوش عليه في لي بوطون. داكشي علاش كيكون عندنا لي زيرو بزاف في لي بوطون ديالنا. دونك لا كونيكسيون بون كلوز غنسدها، وهكا كنكونوا سالينا هاد لا ميثود. بالنسبه غادي تجيو تشوفوا عندي هنايا واحد لا فونكسيون اخرى برايفت فويد فيدي، سميتها فيدي، كتخوي لينا باش ما بقاش، حيت اون فوا ناجوتي ولا نموديفي ولا نسيبريمي ما يبقاوش لينا لي تكست بوكس عامرين. دونك هذه راه سهله، كديروا غير تكست بوكس 1 بوين تكست ايغال، ولا شوفوا يمكن لكم ديروا ايغال هكا كتخوي بحال هكا. يمكن لكم ديروا نيشان تكست بوكس 1 بوين كلير، كتعطيوه لا فونكسيون كلير، لا ميثود كلير هكا، وهو كيخويها. يعني هاد لا ميثود كلير يعني كتمسح لينا كلشي. دونك غادي نكوبيي هادي وغادي نجي نبدل هنايا تكست بوكس 2 تكست بوكس 3 على حساب يعني نتوما دوك لي لابيل اللي كتبتو اللي كرييتيو. تكست بوكس 3 وانا عندي واحد لو ماسكد يعني لي ماسكد تكست بوكس 1 بوين كلير. دونك هذه راه غير بور باش تمسح لكم ما يبقاوش لي تكست بوكس. يعني هذه ماشي اوبليغاتوار،
فاكولتاتيف اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش. بالنسبه ليا انا شنو قلت لكم، هاد لا ميثود اكtualiser هي لو ميم كود اللي كيكون عندي في اللود. غادي نمشيو لهنايا اللود ديالنا، فوالا غادي نجيو لللود. دونك بالنسبه لينا في اللود غادي نديرو نفس لو كود، نفس هاد لو كود اللي عطينا هنا في اكtualiser. دونك connexion.open cmt هادي كاع نديرو واحد كوبي كولي باش من دونك connexion cmt dr voilà dt برود. فوالا دونك نجربو نكزيكتيو نشوفو ماشي ايرور. هادي بالنسبه لي الا لاحظتوا هنايا فاش اكزيكوتينا ها هو لو بوطون اجوتي لو بوطون موديفي، مازال ما درناش لو كود عاد غادي نديرو. كتلاحظوا باللي في اللود اوتوماتيكمون كطلع لينا دات جريد فيو عامره. يمكن ليكم اللي ما باغيهاش باش تافيشي يمكن ليكم تهايديوها، ما ديروا لها هايدن ما تافيشاش، ولكن في اللود يعني مزيان انها تطلع اوتوماتيكمون هكا افيشيه، باش عليها نخدمو باش نتيستيو وحنا كنشوفو، يعني تاجوتيو تشوف واش كيتاجوتا لك، تموديفيو تشوف واش كيتموديفيا لك. مزيان انها يعني تافيشيو لا داتا جريد فيو ديالكم. فوالا دابا غادي نمشيو هنايا نكملو. غادي نجيو لو بوطون اجوتي، غادي نجيو البوطون بوطون 1 كليك هو هذا. الا لاحظتوا هنايا درت واحد تراي، يعني مزيان انكم تخدموا بلي ديكلونشور تراي مع الكاتش، يعني باش انكم تجنبوا بزاف د لي زيرور بعدا ما يبقاوش يطلعوا لكم بزاف د لي زيرور. حاولوا تستعملوا تراي مع كاتش. دونك تراي ها هي شنو كديروا فيها، ها هي، وبالنسبه كتبدو هنايا بالنسبه للكاتش ها هي تراي ها هي والكاتش ها هي. دونك غادي ندخلوا دابا في تراي. اش غنديروا؟ قلنا ديما حنا كنهضروا ديما على لو مود كونيكتي، دونك غادي نفتحوا لا كونيكسيون ديالنا، يعني كونيكسيون بوان اوبن. غادي نجيو لهنايا نشوف هنايا غادي نجيو لا كوموند ديالنا، يعني انا هاد الكود اللي غنوريكم فيه 4 سطور كاع 3 ما تجاوزهاش، يعني عندك لو بوطون كيخدم هو هذاك بلا حتى شي حاجه، بلا حتى شي مشكل، بلا حتى شي ايرور، يعني كود فيه 4 3 سطور، يعني مزيان. هادشي كيساعدكم حتى بالنسبه لي زيكزامان. دونك لا كوموند ديالي غادي ندير ايتيغال نيو SQL كوموند، وهنايا غادي نعطي واحد لا روكيت. بالنسبه لهاد لو بوطون ديالي اجوتي، غادي ندير لو كود اللي متعودين عليه كنعطيوه في لي روكيت في SQL. بالنسبه اللي بغينا ناجيتيو شنو كنديرو في SQL؟ كنديرو insert into السميه ديال لا طابل ديالنا، وكان انسيريو لي شون، يعني لا ميم روكيت اللي كديرو في SQL هي اللي غادي ديرو هنايا. دونك غادي نديرو واحد لا روكيت insert into السميه ديال لا طابل ديالنا هي كليون values، يعني راه كنقول لكم راه لا ميم يعني روكيت اللي كديرو في SQL. حاولوا تردوا البال غير بالنسبه لهادو، حيت اغلبيه معظم
ديال لي ستاجير كيقولوا لنا كيقولوا لي بلي راه كيغلطوا في هاد لو سول كود مع هاد دو كود هذا، حاولوا انكم ما تغلطوش. دونك insert into client values. شنو غنديروا؟ غادي نحلو، غادي نديرو واحد البلس بحال لا كونكاتيناسيون text box 1 بوان تكست، غادي نديرو عاود بلس خو وغادي نسدو دو كود سول كود، وغادي نديرو واحد لا فيرغول، غادي نديرو سول كود دو كود، وحنا غاديين كنكملو. يعني عاوتاني واحد البلس text box 2 بوان تكست، وحنا غاديين بحال هكا بلس دو كود سول كود، عاوتاني سول كود دو كود، وحنا غاديين تكست بلس تكست بوكس 3 بوان تكست بلس، وغادي نديرو كود سول كود فيرغول كود، وغادي نديرو بلس اخر ما تبقى عندنا هي الماسكت تكست بوكس ماسكت تكست بوكس بوان تكست، وغادي نديرو واحد لو بلس، وغادي نسدو دو كود سول كود، وغادي نسدوه هنايا، نسدو القوس ديالنا ديال لا روكيت، وغادي نسدو بواحد دو كود، ندير فيرغول ونعطي لا كونيكسيون، ضروري لا كونيكسيون ديالنا. هكا كنكونوا سالينا. الا لاحظتوا هنايا insert into client values text box 1 text box 2 text box 3 والماسكت text box، يعني على حساب نتوما شنو اجوتيتو في لافورم ديالكم. بالنسبه لثالث حاجه، اول حاجه حلينا لا كونيكسيون، ثاني حاجه دوزنا لا كوموند. دابا خصنا شنو غنديرو؟ غادي نجيو نديرو سي ام دي لا كوموند، غنعيطوا عليها، غادي نعيطوا على هاد لا كوموند هادي، ولكن هاد المره غاديش نديرو سي ام دي بوان اكزيكيوت، لا غادي نديرو اكزيكيوت نون كويري. يعني هاد اكزيكيوت نون كويري اللي غادي نحتاجو بالنسبه لو بوطون اجوتي، بالنسبه لو بوطون موديفيي، وبالنسبه لو بوطون سوبريمي. هاد اكزيكيوت ريدر كنحتاجوها غير في لو بوطون افيشي اولا لو بوطون ريشيرشي. دونك غادي نديرو سي ام تي point execute non query. فوالا، وغادي نسدو لا كونيكسيون ديالنا cmx point close. فوالا، واخر حاجه دونك هانتوما كتشوفوا 4 سطور، يعني كود بلو سامبليفي بزاف كاع. كنحلو الكونيكسيون، كنعطيو لا روكيت، كنعيطوا لا روكيت هنايا وكنسدو لا كونيكسيون ديالنا. شنو اللي غنزيد عليكم انا اللي قلنا قبيله؟ ديك هاد لا ميثود ولا هاد لا فونكسيون اكطواليزي، غنعيط لها هنايا، هادي غادي نعيط ليها هنا. علاش؟ باش ما يكونش داك ليغور اللي قلنا ديال بقى يتاجوت لكم واحد لو شون ولا واحد يعني لي زانفورماسيون ديال الكليون غادي يبقى يتاجوتاو لكم يعني بليزيور فوا. حنا ما بغيناش يبقى يتاجوتاو، دونك غادي اكطواليزي سميتها اكطواليزي، ها هي كطلع ليا. فوالا، هكا غادي نكون كملت. بالنسبه لهنايا كاتش اكسبسيون ميساج بوكس، وهكا وكنسد. يعني هاد تراي كاتش يعني غير باش انكم تجنبوا غير لي زيرور اللي كيطراو علينا هنايا في هاد السيستم هذا، المره ماشي ملزمين انكم ديروهم. دونك هنايا غادي نتيستيو هاد لو بوطون اجوتي، غادي نحاولوا ناجوتيو، غادي ندخلوا مثلا 3 لو نون مثلا احمد، ولا نديرو احمد، خليه احمد، عالي في لو برينون. هنايا غادي نعطيو واحد لادار بين غنعطيو مثلا 03 09
09 هنا مثلا 2016 غادي ناجوتي. الا لاحظتوا هو تاجوتا اوتوماتيكمون وما تاجوتاش عندي دوزيام فوا، يعني تاجوتا عندي غير مره، ما تاجوتاش عندي جوج مرات ولا ثلاثه. بهذيك اكtualize يعني اكtualize لي. بالنسبه لي نمشيو دابا لو موديفي. وإلا جينا نتيستيو نتاكدوا غادي نجي ناكtualize هنايا، غنأكtualize. غتلاحظوا بلي غتزاد داك الكليون اللي عنده ايديك لي 3 احمد علي عنده هاد لا دات نيسانس هادي. غادي نمشيو لو بوطون موديفي. هاو لو بوطون موديفي نفس لو كود، غير شنو غيتبدل بحال البوطون اجوتي. شنو غيتبدل لينا؟ غادي يتبدل لينا لا روكيت، يعني غادي نديرو ابديت، غادي نعيطوا على ابديت كليون set nom égale à textbox 2 prénom égale à textbox 3 يعني prénom égale à textbox 3 date n اولا بالنسبه لهذا ماسك تكست بوكس ماسك date n égale à masque text box 1 text box 1 point text. وغنقولوا where ادكلي égale à text box 1 point text، يعني بحال لا روكيت ديالكم سامبل اللي كدوزو في السكيول سيرفر. غادي نجيو هنايا غادي نديرو نفس الشكل بالنسبه هاد البوطون 1 اجوتي، يعني لا كونيكسيون ديالنا دائما لا كونيكسيون دائما كونيكسيون بوين اوبن. كاع الا كنتو غادي تنساوها تبقى ديروا كونيكسيون بوين اوبن، وهنايا تبقى ديروا كونيكسيون بوين كلوز باش ما تبقاش نساوها. دونك هنايا شنو غادي نديروا؟ غادي نديروا لا كونت ديالنا، ها هي سي ام دي ايغال نيو SQL commande. فوالا دونك هنايا غادي نعطيو لا روكيت اللي قلت لكم. شنو غنبدلو هنايا؟ غادي نبدلو عوض ما نديرو انسرت غنديرو ابديت. دونك ابديت كليون set nom égal غادي نحلو واحد سور كود ونديرو بلس تكست بوكس 2 تكست بوكس هنايا 2 بوان تكست نديرو واحد لو بلس دو كود فيرغول prénom égal ce code de code plus text box 3 point texte plus de code sur code virgule. شنو بقى لينا؟ date n. غادي نكتبوا لي الشون كما هما، غير ما كتبتوش لي الشون كما هما عندكم في الباز دوني راه غير يعطيكم ايرور. دونك دات ان دات انا كتبتها كنت ديكلاريتها بالتيري بالويت دات ان هكا دات ان ايغال واحد سور كود دو كود بلس ماركت تكست بوكس 1 بوان تكست. فوالا غندير واحد لو بلس دو كود سور كود. ما تنساوش لا كونديسيون فهمتي هنايا. ديزولي على هاد هنايا تكست انا بون تكست بلس ندير واحد لو بلس دو كود سور كود. ما تنساوش لا كونديسيون وير شنو where ادكلي
est égal حتى هو code plus text box 1 point text. فوالا غادي ندير واحد البلوس ونديرو دو كود ديالنا سيل كود. متنساوش لا كونيكسيون هنايا غادي نسدوها وهنايا غادي نديرو لا كونيكسيون ديالنا. فوالا هذا هو لو كود. يعني لا روكيت ديالكم سامبل. ما تنساوش لا ميثود اكطواليزي يعني باش ما يبقاش يعطيكم شي مشكل. غادي نجربو نكزيكوتيو. دونك غادي نسيليكسيونيو هذا مثلا نجيو لهنا نضيفيو هذا نعطيوه واحد لو نون زد اش بي مثلا نديرو موديفي نعاود اكزيكوتيو. يعني خاصها تبقى تطلع ليا هنايا الا كنت غنموديفيها. ما تموديفياتش علاش؟ حيت عندي هنايا يعني خاصني فاش ناكزيكوتيها طلع لي واش نبقى انني نموديفي. يعني خاصها تطلع ليا هنايا هادو هاد لي شون هادو خصهم يطلعوا ليا هنايا اون فوا نموديفي هنايا. يعني ما يمكنش انني نموديفي مثلا هذا نعطيه واحد 300 ميمكنش. يعني خاصها تطلع ليا هنايا باش يمكن ليا نموديفي. يعني باش انني نموديفي غادي نرجع هنايا للود نرجع للود ديالي. غادي نشوف اللود شنو درت في اللو كود. عندي هنايا كونيكسيون بوين اوبن سي ام تي تي تي. دونك هنايا دي تي دي تي دونك فوالا. كنعتذر على هاد. دونك كان عندنا مشكل علاش ما كيبغيش يموديفي لينا. كان عندنا واحد المشكل دير واحد القوس ما كتيكزيكوتاش لينا لا كوموند. يعني حاولوا ما امكن انكم تفيريفيو ان يعني لي زيرور ما يكونوش بمره. يعني حيت لي زيرور هما اللي كيخليو ولا لي روكيت ما يدوزوش ولا بزاف ديال الحوايج. يعني كيبلوكيو لينا ليكزيكوتاج ديال هاد ليكزيكوسيون ديال هاد لي روكيت. فوالا دونك غادي نمشيو نعاودو نتيستيو. دونك بالنسبه باش انهم غنوريكم لو كود انهم كيفاش كيطلعوا هادو. يعني مشيت خدمتها حيتاش هنايا فاش كنموديفيو ضروري. وهذه غير بايفينمون غادي نوريكم كيفاش. دونك هنايا مثلا غادي نجي نموديفي لو برينوم ديال هاد لو كليون هذا نعطيوه مثلا كريم. غادي نديرو موديفي. فوالا كتشوفوا هو تموديفيا ها هو كريم. الا مشينا لهنايا اكطواليزيو غادي نلقاو ها هو كريم. فوالا غادي نمشيو نوريكم هاد ليفينمون هذا. هو ساهل بزاف. كنمشيو لهنايا كنمشيو كنكليكيو على الداتا جريد فيو. كنجيو لهنايا
ماشي البروبريتي، كنجيو ليفينمون ها هو، كنجيو هنايا لتحت سميتو رو هيدر، ها هي رو هيدر ماوس كليك، رو هيدر ماوس كليك. ها هي كنكليكيو عليها كتدينا لهنايا، كنكتبوا هذا لوكود هذا. دونك هذه ماشي اوبليغاتوار، انا غير درتها تكست بوكس انيبل بوان انيبل ايتيغال فولس، يعني فاش كيطلع ليا هايد لو تكست بوكس 1 ما كنبدلوش، حيت ربما يكون هو لا كلي بريمير. بالنسبه لهنا كنعطيو تكست بوكس 1 بوان تكست ايتيغال داتا جريد فيو بوان سيليكتد رو بوان سيل بوان فاليو بوان تو سترينغ. هنايا كنعطيو تكست بوكس 1 داتا جريد فيو سيليكتد رو، يعني اي سيليكسيونينا لا ليني 0 لا سيلو 0. هنايا تكست بوكس 2 data grid view point selected row 0 la ligne 2 cell la ligne 1 cells 1. هنايا وحنا غاديين حتى كنكملوا هاد كاع لي شون اللي عندنا هنايا اللي كرييناهم في الفورم ديالنا. فوالا بالنسبه دابا غادي نمشيو لو بوطون سوبريمي. بوطون سوبريمي حتى هو لا ميم شوز. شنو غنبدلو، شنو غيتبدل؟ غتبدل لينا لا روكيت سولمون، لا روكيت اللي غادي تبدل لينا. شنو غنحتاجو في لا روكيت ديال لو بوطون سوبريمي؟ غادي نحتاجو ديليت كليون. فوالا غادي نجيو لهنايا، نقدروا كاع اننا نبقاو نكوبيو كاع هاد لي انستركسيون باش نبقاو نبدلو غير لا روكيت. شنو غنديرو هنايا؟ ديليت كليون وير. غادي نجيو نيشان نديرو نمسحو هذه كامله، غادي نحتاجوها. ديليت كليون وير يديكلي ايتيغال تكست بوكس 1 بوان تكست صافي. وغادي نعطيو لا كوموند اكزيكوت نون كويري ونسدو لا كونيكسيون ديالنا وناكtualiser. بالنسبه لواحد لا نوت، واحد الاشاره هنا نشير ليها، واحد لا نوت هنايا يمكن لكم ديروها غير من عندكم، يعني كنعطيو واحد لو ميساج ديال لا كونفيرماسيون، يعني واش كنكونفيرمي واش بغينا نمسحو هذاك لو شون، يعني باش ما نزربوش حتى اللي ما كانش باغي يمسح، ولا واحد لاستيس غير يعني غير كانك تزيدها وصافي. شنو غنحتاجو ديالوغ ريزلتس، نعطيوه بواحد لا فاريابل ار. فوالا دونك ديالوغ ريزلتس ار، غادي نجيو هنايا ار ايتيغال ميساج بوكس بوان شو، يعني هذاك لو ميساج اللي غادي يافيشي ليا شو، يعني غيافيشي ليا. غادي نفتحو القوس وغادي نعطيو لو ميساج اللي بغينا يافيشيو لينا. يعني مثلا vous voulez مثلا vous voulez par exemple vraiment le supprimer ونديرو واحد هنايا وغادي نسدوها، غادي نعطيو اوبيراسيون هي لا سوبريسيون. فوالا غادي نديرو ميساج بوكس بوطون بوان يس نو، يعني كنعطي واحد لا فاريابل بوليان ها هي، يعني كيطلع ليا واش يس ولا نو ولا نو. ميساج بوكس ايكون بوان انفورميشن، يعني كيطلع لي واحد ديك ليكون ديال هاد لانفورماسيون اللي كيتكتب فيها هادشي بوان انفورميشن. فوالا شنو كندير هنايا؟ كنجي كندير واحد لا كونديسيون if r هاد لا فاريابل هاد اللي ديكلاريت ايغال ديالوغ ريزلت يس، يعني الا كان effectivement انا باغا نمسح يس، شنو غيدير ليا؟ غادي يخدم ليا عادي هادشي.
عادي، يعني انا عطيت هاد لا كونديسيون هنا غادي يعطيها ليا. دونك غادي نكزيكوتيو نجربو لو كود واش سا مارش بالنسبه لا سوبريسيون. دونك غادي نجي لهنايا مثلا غادي ندير سوبريمي. الا لاحظتوا هنايا كيطلع ليا داك لو ميساج اللي عطيت ليه في الديالوج ريزلت، vous voulez vraiment le supprimer. الا درت نو ما غاديش يسوبريمي ليا، درت وي فهاد لاحظتوا كتلاحظوا انه سوبريمي ليا. كنمشي لهنايا كان اكتواليزي نشوف واش سوبريمي ليا. وي ايفيكتيفمون راه سوبريمي ليا. فوالا. بالنسبه عندنا هنايا واحد لو كود ديال خلينا لو كود ديال لو بوطون ريشيرشي. دونك شفنا اجوتي موديفيي سوبريمي. بالنسبه لافيشي راه انا قلت لكم هذاك لو مود يعني بحال داكشي كيكون عندي في اللود هو اللي كندير في افيشي، ولا بحال داكشي اللي درت في لا ميثود اكtualiser ولا لا فونكسيون اكtualiser. دونك غادي نمشي لو بوطون ريشيرشي وفيها غادي نخدم لو كود ديالي. دونك هنايا لا ريشيرش فوالا. الا لاحظتوا عندي هنايا راه ديجا كاينه عندي. بالنسبه لهاد لو بوطون ريشيرشي كنعطيه اكtualiser قلنا راه عرفتوا لو كود ديالها، يعني سيليكت ايطوال فروم كليون عادي. عندي هنا واحد لا فونكسيون سميتها ريشيرش اي ديكلي فوالا. عندي هنايا تكست بوكس كات بوين كلير وعندي فيدي يعني كيمسح ليا تكست بوكس كات اللي هو هذا كيمسحوا ليا هذا باش ما كيبقاش هنايا شنو كنريشيرش. بالنسبه لينا حنايا شنو بغينا غادي نمشيو نديرو هاد نكريو هاد ريشيرشي يديكلي هنايا غادي نمشيو نديرو الكود ديال هاد لا ريشيرش هادي. دونك غنمشيو لهنايا غادي نكريوها نيت هنايا ها هي برايفت فويد ريشيرش اي ديكلي فوالا. شنو غنديرو فيها؟ غادي نديرو فيها بلاتي نشوفو بعدا البوطون كات هذا شنو فيه. دونك قلنا غادي نديرو هاد لا ميثود هادي. هاد لا ميثود شنو غنحتاجو ضروري دائما لا كونيكسيون. دونك connection.open cmd لا كوموند ديالنا est égal new SQL command نعاود نكريها new SQL command فوالا. ندير لا كوموند ديالي انتر بارونتيز. شنو غنحتاجو في هاد لا كوموند؟ شنو غنباسيو ليها هاد لا كوموند؟ ها لا روكيت ديال لا سيليكسيون سيليكت. ولكن هاد المره غاديش ندير سيليكت ايطوال فروم، لا غادي ندير سيليكت ايطوال فروم كليون وير اي ديكلي ايت ايغال لا تكست بوكس. يعني اون فوا انا غادي نغوشيرشي بلا تكست بوكس 1 بالاي ديكلي غنغوشيرشي بالتكست بوكس 1 بوين تكست. دونك سيليكت ندير دو كود سيليكت ايطوال فروم كليون. ما تنساوش لا كونديسيون اللي بغيناها حنايا وير اي ديكلي كنعطيه كما انا كاتبه في لا باز دون ديالي وير اي ديكلي ايت ايغال كود دو كود بلس تكست بوكس ان بوين تكست فوالا. غادي ندير بلس ديالي هاد لو بلس دو كود سول كود فيرغول. شنو غادي ندير مازال عاوتاني نو ايت ايغال يعني هادي ندير لها كوبي كولي لهنا. هادي غادي نبدلها بلو نو هنا تكست بوكس 2 هنايا غادي نبدلها بالبرينون يعني كنريشيرشي توت لي شون اللي عندي برينون ايغال تكست بوكس 3 اون تكست. شنو بقى لي
date n est égal هي masked text box. text box فوالا. وهنايا غادي نسد غادي ندير لا كونيكسيون سي ان اكس. نشوف واش ما خليت حتى شي حاجه مزيان. دونك هنايا غادي شنو غندير بالنسبه لمورا او ثالث حاجه كتجي مورا لا كوموند ديالي اللي هي غادي نباسي عاوتاني دي ار. يعني ما غاديش ندير هنا حيت لا ريشيرش ما غاديش ندير اكزيكوت نون كويري، لا غادي ندير دي ار est égal cmd point execute reader وغادي نسد لا كونيكسيون ديالي اون كلوز. ما تنساوش لا كونيكسيون تسدوها فوالا. وغادي نزيد كاع لواحد الميساج الا بغيت ميساج بوكس بونشو يتافيش ليا باش هكا كنكون افيشيت واحد لو ميساج. يعني مثلا غندير اوبيراسيون effectuée وهنا غادي نعيط على فيدي باش كنخوي هذاك لي تكست بوكس اللي انا ريشيرشيت بهم. فوالا هذه هي لا ميثود ريشيرشي اي ديكلي. دونك هنا كنجي كنعيط لها توت سامبلومون هنايا في هذا لو بوطون ريشيرشي ديالي. دونك غادي نحاول اكزيكوتي. دونك هنايا مثلا غادي نزيد واحد ناجوتي واحد باش يبان لينا الفرق. دونك غادي نزيد واحد هنايا محمد مثلا غادي ندير واحد لا دات نيسونس 01 2002. فوالا غادي ناجوتي باش نجي ندير لا ريشيرش. دونك هنايا غادي ناجوتي ان لي ديكلي غادي نريشيرشي به. دونك عندي هنايا واحد البتي بروبليم فشي فيرغل هنايا. دونك سيليكت طوال نشوف شنو نسيت. بالنسبه لينا هذه سديناها هنا. دونك هذه ديناها هنا. دونك هذه ها هي هذه دونك حاولوا ديما تلاحظوا هاد السول كود مع دو كود هما اللي ماسكد. دونك كيبان ليا يعني ما حيت يعني يحتاج صعيب انك تبقى تحقق بزاف هاد. يعني حاولوا ما امكن غير تعرفوا كيفاش تاجوتيو هاد دو كود سول كود هما اللي يعني بزاف يديروا بزاف ديال المشاكل. دونك نشوف هنايا where est égal nom est égal prénom date. دونك ما عرفت كيبان لي انه نحاول ندير هنايا واحد نشوف
نجي هنا غادي نشوف بعد هذا ياك ما انا خلطت هاد لي تكست بوكس. هذا شنو سميتو تكست بوكس كات. يعني نجي على البطون هو ما كيعطينيش شي حاجه في الكود عندي غلطه، كيقول لي عيل نسيت شي، انني نسيت شي فيرغول محلوله ولا. غادي نعاود نشرشي نشوف هذاك لو ميساج. يعني كيعطيني syntax incorrect vers لا فيرغول هنايا. غادي نشوف هاد لا فيرغول هادي فين خرجت ليا. سيريت ايكوال فروم كليون و ديليت ايكال دونك نوم prénom دونك فوالا. فوالا خوتي هنايا. دونك الا جينا نشوفو هنايا علاش ما كيعطينا هذاك المشكل، كنا نسينا واحد لا فيرغول. دونك انا حاولت كاع نلخص هاد لا ريشيرش. هنا درت سيليكت ايطوال فروم كليون وير اي دي كلي ايت ايغال تكست بوكس كات بون تكست. في هاد لا ميثود نيت ريشيرشي بون ريشيرش باغ اي دي كلي. دونك هنايا كنعطيني لا كوموند ديالي عادي، كندير لا كوموند ديالي كنعطيها اكزيكيوت تو ريدر حيتاش لا ريشيرش قلنا داتا تيبل دي بوين لود كتعاود تشارجا ليا من جديد داتا تيبل. هادي يلاه زدتها دابا في الكود ديالي حيت هادي كتعاود تشارجي ليا فوالا. وكت نديرو داتا جريد فيو بوين داتا سورس ايتيغال دي تي باش كتطلع ليا هذاك اللي ريشيرشيت بيه، داك اللي انا كان بغيت نغوشيرشي عليه. اي اونفان كنسد لا كونيكسيون ديالي. بالنسبه لو بوطون ريشيرشي كنعطيه غير لا ميثود اكطواليزي مع لا ميثود هاد ريشيرش باغ اي دي كلي هادي، وكنعيط ليهم صافي ما كنعاودش نكتب ونقوي عليا كثرة الكود. دونك غادي نيكزيكوتي. دونك انا باغا نغوشيرشي مثلا هاد محمد اللي عنده الاي دي كلي 1. كنجي كنكلي 1 كنكليكي على ريشيرشي فوالا كما كتشوفوا هو طلع ليا. دونك فوالا اخواني اخواتي حتى هنا كنكونوا يعني حاولنا ان نديفلوبي واحد لي بوطون ديال اجوتي موديفيي ريشيرشي يعني وافيشي في لو مود كونيكتي. ان شاء الله الشابيتر الثاني ان شاء الله غادي نتعرفوا فيه على لو مود ديكونيكتي، وتا هو غادي نشوفوا فيه لي بوطون اجوتي موديفيي سوبريمي اي ريشيرشي. ومن بعد ان شاء الله غادي نجيو نكتشفوا او نتعرفوا على لي بوطون دو نافيغاسيون بالنسبه لو مود كونيكتي ولي بوطون دو نافيغاسيون بالنسبه لو مود ديكونيكتي. وان شاء الله غادي نناقش جميع اي حاجه اللي يمكن لها تحط في اليو اف اف ولا الريجيونال ان شاء الله، وكما قلت لكم بواحد لو كود تري سامبليفي. كنشكركم وكنتمنى ان يعجبكم الفيديو ديالي ونتمنى انكم تشجعوني باش نزيد مازال القدام، ونتمنى انني فدتكم ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق وشكرا.